تعرف ان انا كان نفسي اتجوز قوي؟ احنا مش متجوزين؟ طيب انت فين؟ انا مش شايفاك في حياتي ليه؟ انت عارف ابنك اللي عنده 3 سنين ضرب بجد زميله في الحضانه والشرطه المدرسيه استدعوا ولي الامر. تعرف مين اللي راح معاه؟ مين؟ عبد البواب، عشان ملوش اب. هو انت تعرف ابنك لما بيسالوه في المدرسه بابا شغال ايه ما بيعرفش يرد؟ ليه؟ لان احنا مش عارفين عنك حاجه. انت بتقبض كام؟ ممكن اعرف هتيجي امتى تقعد مع عيالك؟ عيالي انا في البيت. ما انت معانا ومش معانا. جربت احساس اليتمى قبل كده؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل فيه؟ ايه؟ بص لعيالك وانت تفهم. عارف اللعبه المفضله لابنك ايه؟ ايه؟ الخيل. تعرف سليم ابنك بيحب ياكل ايه؟ تعرف ان احنا مخلفين اصلا؟ انا مراتك اللي نايمين جوه عيالك، تعرف ده؟ تعرف ابنك قهوته ايه؟ تعرف اكلته المفضله ايه؟ تعرف ان احنا مخلفين اصلا؟ سليم تعال اعرفك على حد. تعرف على ابنك بقى. تعرف احنا بقالنا قد ايه ما سافرناش؟ بصي وراكي بحر، ده البحر اهو. ما عشان احنا قلنا عايزين نسافر سافرنا، لكن انت من جواك مش مهتم بينا. الاهتمام ما بيتطلبش، الحنيه ما بتتشحتش. روح يا شيخ منك لله. جربت تقول لابنك جود جوب انه عرف يصطاد سمكه؟ هتتعلم مهارات التواصل مع ابنك امتى بقى؟ ابنك هيبقى مجنون.